بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما
وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين.
اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين
النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة
دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد
النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة
دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد
النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد النبيين وآله وأصحابه أجمعين فالحمد لله رب العالمين.